السلام عليكم. بيلي ايليش مغنية مشهورة، اتوقع الجيل الجديد يعرفها. انتشر لها مقطع وهي تسوي حركات غريبة جدا. احد الاصحاب سألني هل فيها جني؟ خلونا نشوف المقطع ونشوف الجني هذا اللي يلعب في بيلي ايليش. Billy. Yeah. Next Billboard session. Where's this gonna be? You know, like how you saw the first round of billboards with the album Everywhere. cover? Yeah. This is gonna be the second round of those. Okay. Hold on. Something's happening here. Wow. Wow. What is it? I think attack. No. I don't know why though. It's been like coming on all day, but I can't like. Do you want oil? Yeah. Mom, do you have the essential oils? Yes. Put it on your pulses too so you can. Okay. Yeah, those are. And some water. Everything while it's folded is. Ah! Okay. في ارتباط باللي صار لبيلي ايليش وبقصة الشخصية. لما كان عمري 13 سنة كنت في مخيم كشافة، ومخيم الكشافة كان يعقد في آخر الليل بعد صلاة المغرب ويمتد إلى الساعة 11 أو 12 في مدينة في شمال السعودية. في يوم من الأيام بعد مخيم الكشافة ما انتهى ورجعنا البيت، كان علي جاكيتي، طبعا كان أصغر من الجاكيت هذا، فشلت الجاكيت وحطيته على العلاقة، وفجأة بلا أي مقدمات في صوت طلع في راسي، صوت ما قد سمعته أو إحساس ما قد حسيته قبل كذا، وفي زي مفتاح النور كان مطفى تك فتح، والصوت اللي في راسي خرج من فمي وكان بكلمة بذيئة جدا. إذا عندكم أطفال سكروا أغانيهم، وإن كان في الأخير ممكن يحتاجوا يسمعوا الكلام هذا. الكلمة كانت قحبة. تقول لي غريبة، كيف أنت جاي تفتح لك قناة يوتيوب وتكلم كلام وسخ هذا؟ هذا اللي صار. الصوت اللي في راسي كان زي الحكة، وفجأة طلع الصوت بكلام بذيء. طبعا هذا الشيء لا يتقبل في مجتمعنا. فالوالدة الله يحفظها سمعتني، وطبعا أكيد أمك سمعتك تقول الكلمة هذه وعمرك 12-13 سنة، إيش حتسوي؟ حتصرخ عليك. حسبتها إنها كانت مجرد شيء عابر، ولكن الأصوات هذه تطورت أو اتسعت من كلمات بذيئة إلى حركات أنا فاقد السيطرة عليها، مثل حركات بيلي ايليش. وبديت أسوي أصوات بحلقي، وبديت أتحرك حركات غريبة بوجهي بالضبط زي بيلي ايليش. ردة الفعل الأهل والأقارب كانت دفشة، فيها من العفاشة والشدة. الحكمة كانت قليلة في رد الفعل، ولكن كان رد المجتمع أقوى لهذه الأشياء. يعني لما تكون في مسجد وتطلع الكلمة البذيئة هذه، تخيل الموقف. أو تكون في مدرسة وأنت تمد لسانك أو إنك تسوي نفس حركات بيلي ايليش بوجهك، تشنجات هذه، ويشوفك مدرس. فكان رد الفعل المجتمع كانت ردة عجيبة جدا لطفل عمره 13 سنة. كانت شوية غامضة. ليش أنا هذا الصوت في راسي؟ وليش هذه الحركات تطلع مني؟ وليش المجتمع مو راضي يقول لي إيش فيه؟ يعني كان المجتمع تايه وأنا تايه. فشيء عجيب. وهنا بدأت قصتنا مع الجن.
وجلسات طرد الجن. تبدأ قصتي مع أول جلسة طرد أرواح. في يوم من الأيام بعد ما امتدت الحركات هذه لفترة طويلة ما يقارب السنة أو السنتين، جاء اقتراح لأهلي إنه ممكن اللي أنا فيه من لبس شيطاني. تم حجز موعد مع مقرئ أو طارد جن. كان الموعد بعد صلاة المغرب. أخذوني الأهل حوش شعبي، بيت شعبي. جاء رجل وأخذني إلى الحوش، وكان الحوش مليء بالأشخاص، ما يقارب 20 أو 30 شخص. الحوش كانت اللمبات فيه جدا خافتة، وفي الطرف الأيمن من الحوش كان فيه غرفة منفصلة منعزلة عن الحوش، وكانت لمباتها حمراء. كان الوضع مخيف جدا. أنا كنت حاسس إني أنا في فيلم رعب. فبرا في الحوش كان في شخص يقرأ القرآن على جميع من في الحوش. إذا شاف عليك حاجة يصطفيك، يأخذك ويدخل الغرفة. طبعا يعني لم أمكث هناك بضع دقائق حتى اصطفيت إلى الغرفة. يعني قعدت دقيقتين 3 دقائق، قال لي أنت أوقف غرفة. قلت له أوكي شور، نو بروبلم مان، ما في أي مشكلة. فدخلنا على الغرفة، والغرفة كان لمباتها خافتة بس حمراء تماما، بس لمبات حمراء، بس لمبات حمراء، ما في أي لمبة غير لمبات الحمراء. وكان فيها جلسات أرضية، ما هو الكنب العالي ولا جلسات أرضية. وأنا ما زلت أسوي الحركات بوجهي، وقاعد أحاول أسيطر على أصواتي وكلماتي البذيئة، لكن الحركات كل ما أسيطر عليها، أحاول أسيطر عليها، تطلع بانفجارات أقوى. بدأوا يقرؤون القرآن، وعالم تصرع قدامي، وعالم ترفس في الأرض، وعالم تبكي وتشق ملابسها، أو إنه تحاول يعني تشق ملابسها. استمر وضع ربع ساعة. قرر القارئ إنه أنا ما في شيء، فأخذني وخرجني على الحوش، وقال لي خلاص أطلع لأهلك. خرجت لأهلي، وكنت كان في احتقان مشاعري، في غضب على أهلي، إنه ليش تدخلوني في الأماكن الغريبة هذه. وأتذكر رحلة في سيارة راجعين البيت، كانت رحلة مظلمة شوية، لأنه كان عندي إحساس كطفل إنه انغدر فيها. كان الوضع مخيف جدا، وما زالت القصة في رأسي يعني إلى حتى في عمري هذا. فهذه القصة الأولى مع جلسات طرد الأرواح اللي جربتها بسبب الحركات الغريبة اللي شاهدتها على نفسي، واللي تربط بيني وبين الفيديو اللي شفناه حق بيلي ايليش. Because of my Tourette's. I fucking broke a glass once in my mouth because of him. نيجي مع القصة الثانية لجلسات طرد الأرواح أو طرد الجن. في يوم من الأيام كنت في سيارة أبويا، وفجأة بدون أي مقدمات الأصوات هذه اللي استمرت على مدى سنين في رأسي، والحركات والأصوات تطورت إلى مرحلة أغرب شوية. كنت أشعر بقوة دفع داخل جسمي، إنه أكسر أي قزاز أشوف قدامي بيدي. في يوم من الأيام في سيارة أبويا كنت قاعد في السيارة، ويدي طير الزجاج الأمامي حق السيارة أكسره من جوا. بوكس واحد انكسر.
اليوم اللي بعده أحد أصدقاء العيلة صديق متدين من يعني من شباب الصحوة اللي يعرفون التسعينات دق علي وكيف حالك؟ أنا ممكن أجي أشيلك يعني في السيارة ونطلع نتمشى من زمان عنك. وهو كان صديق عزيز. فخرجنا في السيارة وسألني سؤال: كيف حالك؟ الحمد لله. هذا القزاز اللي انت في السيارة هذا انت كسرته؟ قلت له ايوه. قال لي ايش فيه؟ قلت له والله ما ادري، بس في شيء بجسمي يخليني فاقد السيطرة لحركاتي وفاقد السيطرة وفي اصوات طلعها وفي كلمات كثير تطلع. دخلنا مسجد في جنوب جدة وصلينا المغرب، وبعد صلاة المغرب قال لي ايش رايك نروح محل مفروشات؟ في واحد صديقي وشخص طيب وبس ابغى ازوره. قلت له اوكي يعني ما في مشكلة نطلع مع بعض. وكان محل مفروشات جنب المسجد. دخلنا محل مفروشات وكان في رجل كبير مما يذكر في الكتب يعني يظهر عليه الوقار. فكان كان جالس على كنبة وأنا جالس على كنبة، وكان في شخص جنبه ثاني، وكان صديقي هذا المدين على كنبة أخرى. كانوا الشيخ والشخص صديقي متقابلين وأنا في كنبة بينهم. فبدأوا يتكلمون وأنا ما زلت أسوي حركاتي بوجهي، وما زلت أسوي حركاتي بجسمي، وما زلت أتنحنح وأتحمحم، وأنا ما أعرف شو أقول، بس أطلع أصوات غريبة. أنا قاعد أحاول أسيطر على الكلمات البذيئة. الشخص اللي يظهر عليه الوقار قال أنا هذا شكله مو عاجبني علي أنا. قال لي تعال ندخل الغرفة. في عندهم غرفة ورا في داخل محل المفروشات، لكن ورا كأنها مخبية محل المفروشات ورا كيف في الداخل جوا. فأخذني وأخذ الشخص اللي كان جنبه صديقي المتدين، وكان في شخص ثالث كان جوا في الغرفة اوريدي. يعني هذه المرة يعني كانت القراءة مو بس قراءة حاف، كانت قراءة بزيت. فأخذنا الزيت ومسحنا وجهنا، يعني كل الأشخاص هذول مسحوا وجههم طبعا إلا القارئ أو الشيخ وصديقي، لأنه إحنا المعطوبين. بدأ الشيخ قال أغمضوا عيونكم. أنا خلاص غمضنا عيوننا. فبدأ طبعا أغمضوا عينك وفي غرفة ورا، وأنا ما يعني أنا لا أطمن يعني I'm sorry يعني بس غمضنا عيوننا. غمضت عيوني وبدأ يقرؤون القرآن ويقرأ من الأدعية ما تيسر من الأدعية. الشخص اللي جنبه بدأ ينفض وفي حركات بدأت تظهر عليه، وصارت محادثة لا أنساها. يعني المحادثة الأولى لا أنساها بين الشيخ وبين الشخص اللي بدأ يتحرك مع قراءة القرآن. المحادثة بدأت بأنه الشخص بدأ يتأوه والشيخ يزيد من قراءة الأدعية والقرآن. قالوا الشيخ أنت من فين؟ قال له أنا من اليمن. قال له مين راسلك؟ قال له الساحر الفلاني. فطبعا أنا عيوني مغمضة، لكن ما يزال الوضع يعني مخيف. أنت في غرفة في جنوب السعودية، يعني في جنوب جدة، صح معك صديق، لكن يعني أنت فجأة تلاقي نفسك في جلسة طرد أرواح وأنت عمرك 16 حوالي 16 أو 17. الأرجح إنه خرج الجني ما خرج، يعني أنا ما شفت شيء صراحة، ما شفت إلا واحد يتأوه وبعدين وقف. ومع تكميل القراءة وأنا مفتح عيوني بدأ الشخص اللي جنبي ينطق وبنفس الصفة، يتأوه ونطق الشخص. أول ما بدأ الشخص اللي جنبي يتأوه طبعا الوضع تغير، لأنه أسمع يا ابن الناس أنت جنبي، لو الجني ينط منك حينط فيا يعني كان الشخص جالس جنبي تماما. قال إحنا متلبسينه عشان
في سحر عليه من أحد أقاربه. بدأ الشخص يقول إحنا 5. فأنا تلقائيا ضحكت قلت والله زحمة. هذه الأشياء تخرج مني، يعني هذا جزء من اللي كان فيها، كلمات تخرج مني ومشاعري كانت تخرج بالأحيان لوحدها بدون أي فلتر. قرروا أن ال5 يخرجوا، لكن قبل ما يخرجوا سألهم سؤال: اللي جنبكم هذا علي أنا شايفين فيه شيء؟ فالرجل اللي جنبي طالع وقال: لا ما في شيء. اللي فيه أنا شعرت إنه حاجة أخرى تماماً لا تمت بالجد بصلة. فيوم من الأيام كنت قاعد بتفرج قناة MBC4، شفت حلقة أوبرا وينفري. ماني عارف ليش أو إيش اللي قادني ذاك اليوم إني أفتح MBC4 وأتفرج على هذه حلقة أوبرا. Meeting extraordinary souls who refuse to give up. Brad Cohen has had to fight all his life just to feel normal, and the odds were really stacked against him. Take a look. I started to first feel different when I was in 4th grade. I started making weird noises. Everyone was paying attention to me and they thought I was the funny guy. But Brad had no control over the strange sounds he was making and no idea what was happening to his body. I started having a lot of eye blinking, a lot of eye twitching. It was very difficult for my dad because he thought I was just being annoying. I remember being in the car, I would knock my knee against the side of the door. Deep down, it was really frustrating for me because I couldn't stop. I just couldn't stop. لكن جئت على قدر يا موسى. كان هذا الشيء شيء عجيب، لأنه الحلقة هذيك حلقة أوبرا غيرت حياتي 180 درجة. بعد معاناة مع الأصوات الغريبة والكلمات البذيئة والحركات اللي لا تقف من يوم ما أصحى إلى أنام. كانت كلمات متتابعة، يعني 5 إلى 6 كلمات بذيئة في الدقيقة. تخيل الأشخاص اللي كانوا موجودين كانوا يسوون حركات مشابهة جدا اللي أنا كنت أسويها على مدى السنين اللي راحت. كان عمري 17 وأنا كنت أعاني من هذه الأشياء يعني من عمري 12 أو 13. فأنت تتكلم على 4 إلى 5 سنين من ضغط مجتمعي وأهلي وجلدك لذاتك إنه أنا في حاجة غلط وأنا مفشل أهلي ومفشل جماعتي وهذه الأشياء. فكانت 5 سنين يعني صعبة، بس قادتني هذيك الحلقة حق أوبرا وينفري. طبعا أنا لي سنين أقرأ في الكتب يعني وأقرأ في المواقع ولم أجد حلا يعني ولا جوابا. فقالت: متى تم تشخيصكم بهذه المتلازمة؟ طبعا أنا إيش هي متلازمة؟ إيش معنى كلمة متلازمة؟ وماني فاهم. فقالوا: تم تشخيصنا يعني في سن البلوغ والمراهقة بمتلازمة اسمها متلازمة توريت. ولعت لما